على بالك بلي consommation خفيفة كيما هذه تربحك عمره باطل وبزاف صوالح شابين عند سمكة شوب. وباش نبينوا لكم باللي احنا ماشي كيما الاخرين، رحنا خلصنا لكم العمرة تاعكم اللي راح تكون من نصيب الفائز الاول في شهر رمضان ان شاء الله. ومين نبغوكم زدناكم 4 ليالي ل4 اشخاص صحاب المرتبة الثانية، تسمى سيداتي المواطنة تقدي تدي راجلك معاك خاطرش la chambre pour deux personnes. بصح يا درا النظرة هنايا كيفاش راهي دايرة، شغل c'est romantique، surtout هذاك البحر تحسوه راه bien glacé. وباش نزيد نقول لكم ما خلصنا لكمش غير ال chambre، زدنا لكم معاها accès gratuit لل spa وال sauna و la piscine jacuzzi تقل شي سيداتي. تسمى سيداتي المواطنة vraiment غادي تطقي روحك وغادي تتقلشي. ومور ما كملنا عاودنا هودنا صراما باش رحنا كلينا حاجة خفيفة. وما كملتش غير هنايا، سمكة شوب زادوكم 5 الفائزين يربحوا قد مليون تهرقموها تتمشقوا بها عند سمكة شوب. كل ما عليكم تكونسوموا اكثر من 450 mille وتخلوا ال ticket تاعكم في la boîte transparente، وحظ وفير للجميع.